la bobine du condensateur. Donc هنا la bobine شحال خديت انا من تقريبا 1 اون. هنا غادي ناخذوا 1 ميكروفاراد. راه ديجا راه صافي راه ريقله على 1 ميكروفاراد. من تما من الكوندنساتور تمشي للار دير 1 كيلو 1 كيلو. دونك هنا تشوف 1 كيلو. فوالا دير 1 كيلو. ومن لا ريزيستونس تمشي للجبل. سي بون. جبل. فوالا صافي. دونك بالنسبه لهذا لوسيلو سي ان بيكول. دونك عندنا هنا دو زونطري. اولا غادي نديرو ايكغيك. شنو هما لي طونسيون فيزيواليزي لوسيلوسكوب؟ كاينه ايكغيك مع لا باس غادي تكون هاد لاتونسيون او بور تاع جي بي اف، وكاينه ايكغيك 2 مع لا باس سي او بور تاع لا ريزيستونس. فوالا دونك دير ايكغيك 1 ما بين شوفوا انا ما بين جي بي اف. هي ما بين جي بي اف. دير وحده في لابوبين. دير وحده ما بين جي بي اف. هي جي بي اف لونطري جي بي اف ايكغيك 1. هاي ايكغيك 1. فوالا الاخرى شنو عندنا؟ عندنا الاخرى ما بين سي و ار. شوف ما بين سي و ار. فوالا très bien. بين سي و ار غادي ديرها في ايكغيك 2. فوالا très bien. وغادي دير اون ماس كومون. لا ماس فين كاينه؟ لا ماس جي بي اف هي خدها لا ماس كومون. لا ماس جي بي اف. لا ماس جي بي اف غادير اون ماس كومون. فوالا دونك هاد لي دو سينيو اللي راهم عندي هنا. برومييرمون كندير هنا لا ماس مع لا ماس باش كنريقل داك لو زيرو. ندير لا ماس مع لا ماس. فوالا الاخرى فوالا ريغلوم يوليو كتقاد سوبربوزي من تما. فوالا تيجيو كتقاد سوبربوزي بجوج بهم فلاكس دي زابسيس. حيد فوالا لي دو. فوالا دونك غادي نشوفوا هذا هو اللي عندنا او بورن دو ار. دونك ملي كنقول عندنا او بورن دو ار دونك يو ار ايتيغال ار اي بويسكو ار ايت اون كونستانت. بحال اللي كندير لا فيزواليزاسيون تاع لو كورون اللي عندنا في لو سيركوي. دونك لو كورون اللي راه عندي في لو سيركوي هو هذا. فوالا دونك شكون اللي راه اون افونس دو فاز؟ ها هو شوفوا هنا شكون اللي راه اون افونس دو فاز؟ سي اي دو تي. اي دو تي اي اون افونس دو فاز بالنسبه ل اي دو تي. صافا كاين هاد لا ميثود باش كنشوفوها، ولا كاين لا ميثود نتاع ليليبس. لا ميثود نتاع ليليبس كنحيد لو طون تي. فوالا هذا راه كتسمى سي اون ميثود تاع ليليبس. بور كالكولي هاد لو ديفازاج كاين قلنا لا ميثود. شكون غادي يذكرني بلا ميثود دو كالكولي لو ديفازاج؟ لو ديفازاج صغير المسافة بين ديك الجوج خطوط. كيفاش؟ اجي لهنا نوريها لك كيفاش كندير. المسافة بين شحال؟ لا شنو قلنا في ايتيغال ا كوا؟ ايتيغال دو بي. هي في ايتيغال ا دو بي فوا طو سور تي. تي سي لا بيريود. سي بون. تي سي لا بيريود. طو كيفاش كنا سمينا داك طو؟ le rotatoire. سي فوالا سي لو روتار اورير ولا سي لو ديكالاج اورير ما بين اي و يو. باش كنكالكيوه هي هذه هي المسافه اللي كاين ما بين لي دو سينيو. كاين هنا عندنا ان سينيال كي ريبريزونت لا دي دي بي او بورن تاع جي بي اف، وكاين ان سينيال كي ريبريزونت لا طونسيون او بورن دو ار. اي بويسكو ار ايت اون كونستانت بحال اللي كنديروا لا فيزواليزاسيون تاع اي دو تي. دونك في هذه الحاله هذه شنو هو ليكسيتاتور؟ راه هي لا طونسيون او بورن تاع جي بي اف. اي لو ريزوناتور سي I de T, c'est la réponse de l'excitateur, c'est I de T. C'est bon? Donc, il y a T. Bien? C'est bon? Ça va? Donc, باش كنلقاو la résonance. On fait varier quoi? شحال راه خصها تكون كتساوي لنا في لو ديفازاج ما بين او اي؟ ايتيغال زيرو. Donc, باش كنحصل على لو ديفازاج ايتيغال زيرو, soit que je fais varier la fréquence,
لأن L c'est oméga 0 au carré est égal à 1, sauf que je fais varier même la fréquence, ou la L ou la C. غادي on fait varier مثلا فوالا حتى نحصل على هانتوما هنا شوفوا صافي غادي نصغرها هنا باش غادي تبان شويه فوالا هي كوم سا كتبان هنا بان هنا عندنا اون ريزونانس c'est-à-dire que les deux signaux sont superposés هنا عندنا لا فريكونس بالنسبه لو كورون اي لا معليش لان هنا راه كيعطيك بالنسبه لو كورون اي فوالا بالنسبه لو كورون اي كيكون ان اي ماكسيمال يتقال اي زيرو دونك ملي كتكون هنا عندنا في يتقال زيرو لو كورون على ريزونانس كيكون ماكسيمال يتقال اي زيرو سوا كاين بيان سور لان في هذه الحاله هذه راه ما عندناش لا ريزونانس سوا كنلعب على لا فالور دو ال شوفوا مثلا هنا لا فالور دو ال la même chose je peux trouver la valeur de L pour laquelle on a une résonance voilà en laissant la fréquence constante je peux trouver ou retrouver la résonance en faisant varier L. Il y a une autre chose, L et je fais varier soit C ou la R. Soit que je trouve, je varie. Voilà. Donc, voilà, aussi. À la résonance, les conditions, on a L, c'est oméga 0 est égal à 1. Qu'est-ce qu'on a maintenant? Et le déphasage phi est égal à 0. C'est-à-dire qu'il n'y a pas de déphasage entre l'excitateur et le résonateur, les voies RMC.